وحده سولت الفقيه، قالت ليه السي الفقيه علاش المراة والراجل ملي كيكونوا باقي مصاحبين تيكون الشيطان ثالثهما، وملي كيتزوجوا ما كيبقاش داك الشيطان؟ قال لي الفقيه ها بنيتي، داك الشيطان اللي كيجي ورا الزواج تيكون التخصص ديالو هو النكد، ماشي قلة الاداب. فاش كتبغي تصبن حوايجك كتلقاهم بزاف، وفاش كتجي طويهم كتلقاهم عاوتاني بزاف، وفاش كتجي تلبس ما كتلقى حتى شي شوية من داك بزاف. واحد صحيبي عجبته واحد البنت خدامه عند dentiste، وكل مرة كيمشي يحيد درسه باش يتعرف عليها، ودابا بقى عنده غناب وباقي ما جبدش معاها الهضرة. الفم اللي ما يصبح على بوسه وصباح الخير عمري سربوه الدرسه. الاتصالات دارت أكثر من 50 مليون عملية تجسس على المكالمات الهاتفية في المغرب، 95% كلها كدوي غير على منين تكون جاي جيب معاك الخبز. قطع. شحال زوينة تكون قاعد في داركم معزز مكرم، وبنادم سير كيتشوط بالشمس في البحر ويبات في الوطيلات وزايدها كياكل في الزنقة. البنت القصيرة تجعل الرجل يشعر برجولته وتصبح طفلة بين يديه، فهي نقطة ضعف أغلب الرجال. سمعتوا الزرافات؟ الله وقطع. واحد النوع ديال البنات حدها كتخاصم مع صاحبها، كتمشي تجري كتمسح les commentaires وتمسح في الجيمات، زعما راه كتجمع قشها. نعم يا ساده، انه الطلاق الالكتروني. قطع.